لقيت امي تمسك لي الجوال. يس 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 يس. مش نفس التليفون. قسما بالله حلوة. خلاص شكرا ماما، مو حتعود. خلاص راح احط الجوال وبحسبح. شفتوني وانا بغرق، شفتوني وانا بسبح. خلاص امي ما بدها تمسك الجوال، بحطه في البت وبحسبح. حقكم على راسي، اللي مضايفني يضيفني، اللي يبغى يبلكني يبلكني، اللي يبغى. احنا راح نسيح ونعيش ونسبح ونلعب. يلا باي يا جماعة، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. باي باي.